بسم الله. وأول حاجة أحب أبدأ بيها الصلاة على سيدنا محمد. وما تنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب واشتركوا في القناة، ويلا فعلوا رمز الجرس عشان يوصلكوا كل جديد وعيلتنا تكبر معاكم. ازيك يا مان؟ صباح الخير. صباح الخير يا سحر. ايه راجعة منين كده؟ مفيش، كنت بشتري شوية حاجات من السوق. طب تعالي خشي، تعالي نشرب كوبايتين شاي واستريحي شوية من المشوار وبعدين بقى اطلعي شقتك. الله، ما شاء الله شقتك حلوة قوي. اصل قمت النهارده بدري، فضلت انضف واظبط فيها. ليه كل ده انت لسه عروسه جديده. اه، بس انا بحب كده على طول، انضف واروق باستمرار. طب والله شجعتني يا امان، ده انا شقتي تضرب تقلب، والغسيل مرمي هنا وهنا وكله بايظ، العيال مبهدلني يا اختي. ايه ده؟ لا ما ينفعش طبعا، الغسيل طبقيه على طول، ولازم ايدك تبقى في الشقه اول باول. وطبعا جت فرصتي، قعدت اوصف لها تنظف شقتها ازاي وترتبها، وكمان تعمل وصفات اكل حلو قوي. بمعنى اصح، قعدت اظهر مباهج بكل فشخره. وتاني يوم ما قدرتش اقوم من النوم لحد ما رجع سامي من الشغل، واستغرب وقال لي: ايمان، ايمان، ايه ده؟ انت كل ده لسه نايمه؟ قومي يا بنتي، بقينا العصر خلاص. ايه ده؟ انت جيت من الشغل يا سامي؟ معلش، اصل راحت عليا نوم وما لحقتش اعمل اكل. وساعتها جريت على المطبخ وشعري منكوش، وحتى ما غسلتش وشي، وعملت لي كده اكل خفيف. وبعدين فضل الوضع على ما هو عليه، يرجع سامي كل شويه يلاقيني نايمه ومش عامله له اكل، والشقه مكركبه ومش نظيفه. وفضلت كده حوالي شهرين لحد ما سامي قال لي: ايه اللي حصل يا امان؟ انت ما كنتيش كده، بقيتي مهمله في البيت وفي نفسك. ايه اللي حصل لك؟ الشقه على طول مش نظيفه، انا حاسس ان انا عايش في زريبه. اه، هو ده اللي انت فالحه فيه. انا مش عارفه ايه اللي حصل لي، انا عمري ما كنت كده، انا طول عمري نشيطه وشاطره ونظيفه، انا مش عارفه ايه اللي حصل لي. بس يا ام، انت السبب في كل ده. مش عيب انك تساعدك صحابك او اهلك او جيرانك، بس مش كل حاجه في بيتك تكون بره. الحسد يا بنتي مذكور في القران، والعين ما بتحبش اللي احسن منها. الحمد لله، رجعت زي الاول واحسن، واتعلمت اني اعمل الحاجه عشان انا بحبها، مش عشان اثبت للناس اني شاطره في كل حاجه. والكل اللي بيسمعونا النهارده، مواقع التواصل الاجتماعي مش معمولة عشان نعرض فيها بيوتنا والناس تشوفها وتحسدنا. يا ريت تحافظوا على بيوتكم وتقفلوا عليها، وبلاش أي حاجة منها تخرج بره، عشان الحسد مذكور في القرآن. وربنا يا رب يحفظكم ويحفظنا. وبكده خلصت قصتنا، بس لسه حكاية ما انتهتش. استنوني في قصة جديدة. بحبكم أوي.